السلام عليكم مرحبا بكم نسكول في غيوسي اون باك درس تاع اليوم هو بروبليم دو سكون دوغري اللي هو نشوفوا مع بعضنا شنو الوغ ناخذ الاكحل وناخذ فونكسيون باغ اكزومبل اف دو اكس ايت ايغال ا اكس بلس 1 هذا شفناه قبل اللي هي تاع فونكسيون افين ولا اي فونكسيون اخرى توا باش نوليو نحكيو على سكون دوغري معناها هذايا دوغري الاولى بروميي دوغري خاطر اكس بويسونس حتى شي توا اكس بويسونس 2 بلس x plus 1 par exemple. Ama akbar haja c'est qu'on x puissance 2. Troisième degré, il y a x puissance 3 plus blablabla. Ok, c'est qu'on 3 x puissance 3. Ama pour le moment, mais il y a x puissance 3, il y a une ken fil x puissance 2 au maximum. Aïe, fonction faire x puissance 2 au maximum, c'est ça ma fonction de second degré. Mais il faut assez la fonction qu'à second degré, il y a x au carré. Donc il y a نجي نحاول نصوروا هذايا دونك نلقاو اللي هذا اكس وهذا ايغريك دونك نجي هنا كيما البارابول تعمل هكا ا بو بري هكا بيان سو هذا يتمثل هنا فوالا انسي دو سويت باه دونك هذايا احنا اون سانتيريس وقتاش الفونكسيون هذي تمس اكس هذا البوان الاول اللي اون سانتيريس ليهم on fait juste x des points importants phi ou point fini elle fonction théorie est-ce que le four ou elle l'autre on a quel four par rapport à x1 donc avec plus ou avec ça moins d'accord donc on est j'ai une d'autres fonctions j'ai une sauro par exemple il a x y une autre fonction haka par exemple ce sont des paraboles qui donnent une fonction en second degré f de x par exemple ax au carré plus bx plus c rahi parabole en parabole n'est-ce qu'on a qu'à n'est-ce qu'on a qu'à n'est-ce qu'on arrive à faire n'est-ce qu'on par exemple a qu'à n'est-ce qu'on a qu'à ainsi de suite en vous parabole parabole du mauvais car avec qui m'a pas ce qu'on a mais qui m'a connu donc la qui va l'art d'ailleurs donc d'ailleurs on a le point head ou le point head et bon al qawa من بعد ما لقينا البوان هذاك او البوان هذاك باش نقولوا راهو البارتي نتاع الكور هي هذه في البوزيتيف معناها في السين بلس وهذايا راهو البارتي نتاعها الاخرين سين موان كيف كيف بالنسبه لهذه ناخذوا لي دو بوان هذوما نلوج عليهم لونين من بعد نقول راه هذايا موان وهذوما راهم بلس كيف كيف بالنسبه لهذه نقولوا في كذا ما عندهاش ما تقطعش معناها اكس دونك ديما باش تبدا السينيو موان نتاعها هذا هو التفسير نتاع البروبليم دو سكون دوغري تو ناخذ كونكريتمون شنو هما شنو باش نعملو ناخذ احنا اكزومبل تري سامبل دونك هذايا عندي في الكتاب نتاعي باج 151 فما اف دو اكس ات ايغال 5 اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 6 وحنا قلنا الكا جينيرال نتاعها اف x ايغال ا x او كاري بلس ب x بلس c دونك انا كي نحب نلوج ا نحب نلوج ب ونحب نلوج c اول حاجه دونك كي تشوف هذا x او كاري x او كاري ذي قدامها ا ذي قدامها 5 دونك اوتوماتيكمون ا ايغال 5 ب هي ايغال 3 و c وحده دونك هي ايغال 6 ب شنو نعمل توا انا نجي نلوجو دلتا شنو معناها دلتا اللي هي دلتا تجيني القاعدة نتاعها دلتا ايتيغال بي او كاري موان 4 ا سي دونك انا نجي نعوض هذايا شنو نعمل توا عندي بي او كاري بي هي 3 او كاري 3 او كاري هي 9 موان 4 فوا ا اللي هي 5 واللي هي بعد بس ا فوا سي اللي هي 6 داكور دونك انا كي نجي نحسب هذايا 9 موان 30 ثم 12 من بعد نعملو 30 fois 120 moins 120 okay. Donc j'ai à peu près enfin j'ai après j'ai moins 111 d'accord on t'a ouvert le schéma à l'arcinaire qu'il a win x1 ou x2 moins ce sont deux solutions ou la la solution en barca ou elle a la solution qui met message ok on a trois cas donc on a il y a le delta interne دلتا نتاعنا نيجاتيف كيما الكا هذايا راهو با سوليسيون دونك ما تمسش با
deux solutions. كي تبدا دلتا ايجال زيرو رانا في الكا هذايا راهي فما سوليسيون واحده بركا وكي تبدا دلتا بوزيتيف راهو فما دو سوليسيون x1 و x2 نطلعوه دونك هذايا فما x1 ولا x بريم و x سكوند ولا x1 x2 وهنا فما كاين x1 كهو وهنا فا دو سوليسيون داكوردو دونك هنا في الكا نتاعي قلنا اللي دلتا نيجاتيف دونك هو pas de solution. D'accord? Donc tu as نحب نعرف le parabole نتاعي est-ce que le four ou l'autre est-ce que عامل هنا ولا هنا؟ اللي هي ديما نشوفوا signe de A. Signe de A هو شكون؟ ها signe A. Est-ce que positif ou négatif? Donc plus que c'est positif راهو باش يكون الفور. D'accord? هذا هو شنو معناه. ناخذوا exemple اخر. هنا قال لي عندي g de x كي العادة من الكتاب هو x au carré moins 5 x plus 4 اوكي دونك كي العادة a est égal à كي نتقعد ديما حاشا راه تيقال 1 b est égal à moins 5 و c est égal à 4 دونك كي العادة كتب دلتا est égal à b au carré moins 4 ac اللي هي b au carré moins 5 fois moins 5 elle est à 25 على فكرة هذه ديما عدد du coup positif moins 4 4 fois 1 il y a 4 donc est égal à 25 moins 16 est égal à 9 بعد ما دبرت 9 ذاك راسي puisque c'est positif donc احنا في الكا هذا donc on a deux solutions كيفاش نبرو les solutions تاعنا solution الاولى اللي هي x1 هي moins b plus racine de delta sur 2a وال x ثانية بالضبط كما الأولى كواكو ما عادش نكتبو بلوس نكتبو موان راسين دو دلتا سور 2a داكور دونك هنا موان بي وين بي هي هذي دونك موان بي موان موان 5 اللي هي 5 بلوس راسين دو 9 اللي هي 3 سور 2 فوا 1 اللي هي 2 وهنا كيف كيف 5 تولي موان 3 سور 2 داكور دونك هنا 8 سور 2 تعطيني 4 وهنا 2 سور 2 تعطيني 1 اوكي دونك اوترومون دي كي نجي نحب نصور زعما زعما الفونكسيون تاعي هذه كلها هي قال لي واحده تمس في الواحد لهنا والاخرى تمس في الاربعه لهنا اما توا نحب نشوفوا اسكو تعمل كيف نصور اسكو تعمل اوبس ما راهش قاعد باش اسكو الفونكسيون تاعي قاعد تعمل هكا والا قاعده تعمل هكا او كنت نسمعنا باه كي باش نعرف الوسطاني انا جو ماتريس الاول بالنسبه للوسطاني اللي هو ديما يكون عكس سين دو ا داكور دونك هنا عكس سين دو ا دونك هنا نيجاتيف من الوسط من برا بوزيتيف دونك احنا في الكام تاعي اللي هو اللي بالاحمر مش اللي بالاكحل داكور بعد توا كي دبرنا الفونكسيون هذه نجم نزيدها دبرنا 4 1 قلنا x1 يكون هنا x1 تيكال 1 x2 تيكال 4 نجم الفونكسيون تاعي هذايا نكتبها اوترومون كيفاش معناها عندي توا g دو x تيكال x au carré moins 5x plus 4 زيد نجم نكتبها الفورمة هذه a fois x moins x1 fois x moins x2 x ou x ما يتبدلوش ديما يبقاو نفسهم دونك اوكي دونك a اللي هي 1 دونك حتى شيء x moins x1 اللي هي 1 x moins x2 اللي هي 4 دونك moins 4 داكور كي نجي انا نحاول نعاود نحل هذه دونك نعمل هذه في هذه بعد هذه في هذه بعد هذه في هذه وهذه في هذه x au carré moins 4x moins x plus 4 égale à x au carré moins 5x plus 4 voilà donc à بالضبط كيما الفونكسيون تاعي هذه اوكي دونك هذوك هما الحلول اللي موجودين سواء كان دلتا نيجاتيف دونك فما سوليسيون وكان دلتا بوزيتيف راهو فما دو سوليسيون ونجمو نلقاو البارابول نتاعنا كيفاش تعمل اسكو تعملها هكا والا بالعكس ساقيها الفوق ولا ساقيها اللوطا
وقت النجم من قوسين، وبعد كان تبدا عندي دلتا از ايكال زيرو. رانا نحكيو في الكا هذا. فوالا، هذه هي بالنسبه للفيديو نتاع اليوم، ونتلاقاو في الفيديو الجايه. باي باي.